شلونك؟ عمي، جايين نسأل على بنية اسمها تشريبة، شلونها بالمنطقة؟ أخلاقها؟ نريد نخطبها لابننا. يعني انتوا عفتوا العالم كلها وما لقيتوا غير تشريبه؟ اروح فدوة طولك انا يا حلو، تعال مرنا. انت بس احكي لي الصدق، محتشمة بالمنطقة؟ كلش محتشمه. يعني انا اريد يكون صوتها ما طالع بالمنطقه، بعد تدري احنا عشاير وهيك. ابشع صوت ممكن تسمعه بحياتك. علاوي، وقتك انت جكاير ماستر ابيض وانت امي. عمي، احنا رايدين مرة تكون من تمشي بالشارع مدنقة، ما ترفع راسي. وصلت. عمي، احنا رايدين مرة بالتوادم، تكون ما عندها مشاكل. تشريبه كتلة مشاكل. انا الست رايح مشترى. وانا اهم شي رايتي حنونه تكون ويا الاطفال. عمت عيني على الحنية شايلتها. امشي امشي، تعال امشي امشي، طب جوا طب جوا طب جوا. آخ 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 آخ. تعال. زين، هي شلونها بالدراسه؟ بعد تدري الاولاد لازم تدرسهم وتقريهم. اينشتاين الا ربع. اسمع لك، اي غلطه بمضرب. 2 + 2 ايش يساوي؟ شنو 4؟ الله اكبر، حتى الارقام تغيرت، قبل كانت 10. انت بس لما تطلع علي تجي من المدرسه، قم قام. عمي، انا اريد تكون بنت عشاير وبنت اصول، تكون امها زينة، ابوها زينة، ابوها شلونه؟ هو ابوها طلع من قضية المخدرات. انا ابوي علمني على العرق. واهم شي نظيفه. كلش. عفوني عفوني، والقرآن ما اسمع، والله تموتون ما اسمع، بالعباس بالحسين ما اشق هدومي وما اسمع. عمي، انت ليش ساكت؟ هي السالفة ما تخلص روحك من هلا بطريقة واحدة. يقول تشتغل ويا ملول. لا عمي، هذا اخرس. شوف زمان من يوم تخرس. عمي، عوفك من عدي، انت ما دام خليتها يم ابو سند اخذها وبهالرقبه، كل شيء ما عليك. البنيه تحبك وراح تهواها، وانا جاي اقول لك البنيه كذب مثل اخلاقها، اخلاق وثقافه وعلم، وتوكل بالله، والف الف مبروك. ان شاء الله ان شاء الله. حبيبي، مبروك قلبي، انت ظل انا بجاي. ضل ضل. ربك ستر هالمرة.